شباب، ما تعرفنا عليكم، منين؟ والله انا اخوك امير من الموصل، نقلت جديد على الفرقه. حياك الله، اهلا وسهلا. الله يحييك يا بعد قلبي. وانا اخوك علي من البصره، اي شيء تحتاجه بس قل لي، بالخدمه. والنعم منكم، ما تقصرون. حبيبي. حبيبي. حياكم الله. شباب، اجى الضابط، جاي الضابط. اماكنكم. استريح وليدي استريح، قواك الله. قوى حالك سيدي. شلون المعنويات؟ والله عال العال بوجودكم. والله كفو منك. طبعا اليوم احنا استلمنا قاطع المسؤولية جديد، واهم شيء ما اوصيكم بالحذر الشديد والانتباه. علم سيدي. بارك الله بيك، بارك الله بيك. ما محتاج شيء؟ سلامتك سيدي. يلا انا اروح اتفقد الشباب البقية، في امان الله. قواك الله. قوى حيلك، حياك الله يا سيدي. شلونك محمد؟ والله الحمد لله، حياك الله سيدي، الله يحفظك. شلون سيدي. الصحة، الامور شلونها؟ والله الحمد لله بخير. عساكم بالخير يا ربي. سيدي، صار على الموضوع قلت لك به؟ والله يا محمد والله ما ناسيك، بس تعرف انت الوضعية هنا شلون، تدري احنا استلمنا المسؤولية، نقلنا من قاطع عمليات الانبار استلمنا عمليات صلاح الدين، وعلينا مسؤوليات وضغوطات، فبس خلي شوية تترحل هالكم يوم هاي وعلى مسؤوليتي نزولك علي، انا انزلك. اي والله سيدي، تبو الاخوات ما تقصر، هم هم تريد تزوجنا هذا الشهر. تتدلل انت والحجية، نزولك يمي وهذا الشهر وخليها تفرح بيك، بس لا تنسونا من ها شوكليت والحلاوة ها مال ان شاء الله ان العرس. شاء الله انت معزوم ان شاء الله. انا اتشرف اجيك على راسي، اذا ما صار عندي الشرف. واجب والله اجيك على راسي. يسلم راسك، يسلم راسك، الله يوديك سيدي. والديك. والله انا راح استراح شوي، احس صداع براسي. طلعت كويس، احنا بمكانه، احس حسبه براسك، سولف لي. والله شو اقول لك يا اخوي، واحدة 200 ابني محمد من انولد واللي هسه كل ساعة مريض، وراتبه ما جاي يكفيني، وبعد 4 ايام عمليته وما جاي يعطوني اجازه. خويا والله ماكو واحد ما عنده ظروف، انا من حجيه لقيت لي عروس تريد تزوجني هذا الاسبوع، حاجيت النقيب وقال ينزلني عقب باشر بلكت الله، وانت هم معزوم ان شاء الله، تو ابنك اذا قام بالسلامه. ان شاء الله ان شاء الله. ابويا محمد الحق لي الصوابة برجلي محمد. خويا قناص، قناص، اصحب قناص خويا. ابويا رجلي، ابويا محمد الحق. ما تطلع، ما تطلع. استهدفونا خويا. ابويا رجلي، ابويا رجلي، غدر ابويا، صابونا غدر ابويا، ابويا. بسرعه بسرعه خويا، بسرعه بسرعه، اعبر اعبر خويا، اعبر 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 اعبر. روح خويا، روح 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 روح. عاشوا الابطال عاشوا. احنا بظهرك، احنا بظهرك، روح كمل كمل. طب عليها ما.